ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معانا في أولى حلقات برنامج أطفال بلدنا. النهاردة أول حلقة هنتكلم مع حضراتكم فيها عن الكحة أو السعال عند الأطفال. والكحة تعتبر عرض ومش مرض. الكحة عرض ومش مرض في حد ذاتها، لكن هي عرض لأمراض كتيرة جدا ممكن تصيب الأطفال. والكحة دي عبارة عن حركة دفع فجائية للهواء اللي موجود في الممرات الهوائية بقصد إن هو ينظف الممرات الهوائية والشعب الهوائية من الغبار ومن الأتربة اللي ممكن إحنا نستنشقها مع التنفس بتاعنا. كيف تحدث الكحة؟ تحدث الكحة بسبب وجود نهايات عصبية في الممرات الهوائية، والنهايات العصبية دي بتسمى بالمستقبلات. المستقبلات دي بتتنبه عند وجود أي أجسام غريبة أو غبار أو مخاط موجود في الممرات الهوائية والشعب الهوائية، وبترسل إشارة للمخ اللي بدوره بيقوم بإرسال إشارة للعضلات عشان تقوم بعملية الكحة أو السعال. ما هي أسباب الكحة؟ الكحة حضراتكم ليها أسباب كتيرة جدا، من ضمنها العدوى البكتيرية أو الفيروسية، التهاب الجيوب الأنفية، التهاب الشعب الهوائية، الربو الشعبي، السعال الديكي، أو يكون استنشاق جسم غريب زي بعض بقايا الطعام زي اللب أو الفول السوداني. ممكن يحصل الالتهاب الرئوي، يكون كمان طبعا سبب أساسي من الكحة. ما هي أنواع الكحة؟ الكحة لها أنواع كتيرة، منها الكحة الجافة، ودي اللي بتحصل مع حساسية الجيوب الأنفية أو حساسية الصدر أو الإفرازات اللي بتكون موجودة في الأنف وبتتجه إلى الخلف. الكحة المصحوبة ببلغم، ودي بتحصل بسبب وجود التهاب في الحنجرة أو في الأحبال الصوتية، ودي تعتبر من أخطر أنواع الكحة اللي هي ممكن تؤدي إلى الوفاة. في الكحة المصحوبة ببلغم، ودي بتحصل في حالات الالتهاب الرئوي والنزلات الشعبية وبعض حالات حساسية الصدر. الكحة اللي بتعتبر كعادة، ودي بتحصل لبعض الأطفال، بس احنا بنلاحظ إن هي بتختفي أثناء النوم. في حضراتكم الكحة اللي بتبقى مصحوبة بفشل في عضلة القلب، وطبعا الدكتور بيشخص على أساس إن هو بيشوف الأعراض المصاحبة لمشاكل القلب وبتبقى مصحوب معاها بالكحة. في نوع آخر حضراتكم بيحصل من الكحة، وهو الكحة اللي بتحصل أثناء الليل، ودي طبعا مميزة لحالات الربو الشعبي. ما هو علاج الكحة؟ زي ما اتفقنا مع حضراتكم إن الكحة دي عرض لأمراض كتيرة جدا ومش مرض في حد ذاتها، بمعنى إن أنا يجب إن أنا بعالج السبب بتاع الكحة، وده بيكون باستشارة الطبيب، ولا يجب أبدا إعطاء أي أدوية بدون استشارة الطبيب. الدكتور ممكن يطلب من حضرتك بعض الفحوصات الطبية زي الأشعة على الصدر، يا ريت حضرتك ما تقلقيش واطمئني، لأنه طبعا ممكن نشخص فيها حاجات كتيرة جدا. لكن أقول لحضرتك مرة تانية، عند حدوث كحة يجب على طول استشارة الطبيب، وما اديش أي أدوية من تلقاء نفسي عشان ما اضرش الطفل، لأن معظم الأدوية ممكن تضد بعضها، وبالتالي ممكن تسوء حالة الطفل لو أخذ علاج مش مظبوط له. أنا بشكر حضراتكم جدا، وإن شاء الله نتقابل في حلقة جديدة وبرنامج أطفال بلدنا. ما تنسوش تنضموا لينا على موقعنا الإلكتروني على الإنترنت www.yusufquda.com. ولو عجبكم الفيديو ممكن حضراتكم تعملوا لايك وشير وتعملوا اشتراك للقناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.